شكرا لكل شخص كان معي وحط ايده بايدي. شكرا لكل فريق تورنيدو اللي فعلا انه انا بفتخر فيكم وعلى الانجاز اللي عملتوه بسنه 2020. وباذن الله يا اخواني سنه 2021 حتكون خير إلنا، وانا ابشركم الحمد لله رب العالمين اللي احنا عملناه ب 2020 انجاز كبير، ولكن الان ب 2021 ان شاء الله راح نكون رقم واحد بالعالم. الحلو في الموضوع اي عمل في الدنيا بده صبر وجهد واستمرار. اتذكروا احنا اشتغلنا في النتورك ماركتينج واشتغلنا بجلوبالي واسسنا فريق تورنيدو. احنا تعبنا في هذا الفريق، ولكن لو احنا بدنا نشتغل بالشغل التقليدي برضو اللي بيشتغل عمل تقليدي بتعب وبسهر وبيطلع كل يوم على الوظيفة بس، ولكن راتبه ثابت ما بتغير. هو اذا صار اي كارثة عالمية، اي وباء، اي مشكلة، تسكر كل شيء. ولكن الحمد لله رب العالمين احنا تميزنا عنهم باشياء كثيرة، انه احنا بنسافر وين ما بدنا، بنروح يعني نصرف شو ما بدنا، وبنقدر انه احنا نعمل فلوس. راتب الموظف اللي بالشهر نعمله بالاسبوع. بس اللهم صبر وجهد واستمرار. النصيحة من اخوكم من يزيد الفايز انه اذا بدك تنجح باي شيء بدك اياه استمر، ابدأ اليوم، ما تستنى لبكره. ابدأ مع الناس اللي فعلا اللي حطوا لمسة بهذا المجال. وشكرا للجميع، انا طولت عليكم. معكم اخوكم يزيد الفايز قائد فريق تورنيدو.